فريق ساهل. الحمد لله عندنا اللعابه. مدرب زوين، لاعبين تا هما في المستوى الحمد لله. التشكيلة كاملة زوينة الحمد لله. ان شاء الله. حنا تايقين فيهم، واش الشعب ان شاء الله يفرح اليوم ويفرحوا كامل ان شاء الله. المغرب ديالنا ان شاء الله، ونتاهلوا سميرة غنضمنوا ان شاء الله. ان شاء الله. تحية للجاليه المقيمه برا اللي جاوا يساندوا شباب المغاربة وحب الوطن. الشيء كيفرح صراحة، c'est magnifique الانسان يجي يشجع بلادو ديما Maroc. ديما المغرب. ديما المغرب. نحاولوا، وبغينا نشريو ال ticket وما لقيناش ال ticket، dommage. هذا هو الشيء اللي بقى فينا الحال بزاف، واخا هكاك المهم نتمناو ندوزو. نتمناو ندوزو، هذا ما كان. ديما مغرب. ديما مغرب. ديما مغرب. الله ينصر سيدنا، الله يحفظ آمين. مولاي الحسن. ان شاء الله الله يا يحفظ ربي. الاسرة الملكيه. شحال ان شاء الله غادي نبارك من المغرب؟ 4-0 ان شاء ان شاء الله. الله. كما السنغال، فكان في البداية الباندا. العناصر الجنود ديال الخفاء والجنود ديال المغاربة من قوات امن وطني ومن قوات مساعدة ومن وقاية مدنية على هذا التنظيم. السلام عليكم ورحمة الله، معكم مواطن اللي جا من منطقة ديال الأطلس المتوسط، بالضبط مدينة نيف، وجا للمنطقة وجا للرباط باش نتفرج في ال terrain، ولكن مع الأسف ما لقيتش les billets، وجيت لهذه المنطقة ديال المشجعين ولقيت أن الأجواء حماسية تشبه تماما الأجواء المباشرة في الملعب هذا. وأنوه برجال الأمن والدرك الملكي والوقاية المدنية والقوات المساعدة، وأنوه وكذلك بالتنظيم العالي، وتقول الله يشافي سيدنا وعاش الملك. فيما يخص المقابلة، هنا نقطة غادي نذكرها مهمة بزاف، الغضب ديال المباراة اللي فاتت ضد مالي، اللي في الحقيقة كان واحد السياق كبير من طرف جميع المغاربة، حيث صبينا الغضب ديالنا على السيد الكراكي، ولكن دابا هذاك الغضب طفى. علاش؟ لأن الركراكي والجنود ديالو والطاقم ديالو لقى سيدي واحد الحل اللي هو في هذا العرض الجيد اللي قمت به العناصر الوطنية. كان عليه يدير واحد التبديلات والشعب كله كان تيقولها وقام بها، بحيث ان هاد اللاعبه الجداد اللي لعبهم جميل بزاف. وتنشكروا المنتخب المغربي. صراحة هذا هو الأداء اللي كنا كنتوقعوا من المنتخب المغربي، ضغط قوي، وليد الركراكي فهم الأخطاء ديالو، دخل السيباري في المكان ديالو، ما كانش كيلعب في المكان ديالو، دابا لعبوا 10. هذا هو المغرب اللي بغينا، إن شاء الله ديما مغرب ديما مغرب.